هلو متابعيني الأعزاء، شلونكم؟ إن شاء الله تكونون بألف خير. اليوم غدانا وصفة كلش سهلة وبسيطة وما تاخذ وقت، تبسي دجاج بالفرن. تعالوا شوفوا الفيديو للأخير وقولوا وعطوني رأيكم. طبعا رتبت الدجاج وضفت وياه بصل وثوم وشوية بوتيتة، وراح أضيف عصير الطماطة حتى يعطي لون وشكل حلو للتبسي، وأضيف شوية بهارات حتى تعطي طعم طيب. وطبعا بالفرن أخليه. وخليت ضفت شوية دبس رمان، الحموضة مال دبس رمان كلش طيبة ويا التبسي. وهيك صار شكله بالأخير بعد ما خلصته وطلعته من الفرن. لا تنسوني باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل شي جديد، ومع السلامة.